A senior Palestinian official said on Thursday that China presented a high and sophisticated model in the organization of the 19th Asian Games. أنا بعتقد أنه الصين قدمت نموذج بمستوى الأولمبياد وليس بمستوى السياد آسيا في كل ما له علاقة بحاضن بدفيئة ببيئة للمشاركين من حيث الإقامة من حيث الرعاية من حيث المتابعة وتوفير كل أسباب النجاح والشعور بالراحة للبعثات المشاركة إن كان اللاعبين وإن كان الاهتمام والرعاية والتسهيلات الإعلامية أيضا. يعني أولا إحنا مشاركتنا بهذا الحجم وبهاي الإرادة في بلد صديق وقدم نموذج عالي وراقي لهاي الاستضافة. هذا يعني جزء من الإرث الرياضي الصيني اللي ممكن البناء عليه في المستقبل سواء كان في العلاقة الثنائية أو في علاقة الصين مع المجتمع الدولي. From September 23rd to October 8th, China's Zhejiang province is hosting the Asian Games, which saw over 12,000 athletes from across Asia participating.